السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك استاذ يومك؟ ورا تعال جاء. بس شوف الجمال مرام، جيبه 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 جيبه، بس شوف الجمال، ما شاء الله تبارك الرحمن. بس شوف الجمال، بس شوف الصورة بيه، شوف الصورة بيه. تعال باع الحزام، باع الجمال، بس شوف الجمال، ما شاء الله تبارك كلش حلو الرحمن. ما شاء الله. مال العيد كل يومية مطلع من العيد، كل يومية كل يومية ثلاث موديلات، بس اربع موديلات ننزل. اليوم تاخرت شوية. هاليوم تاخرت على وشنو؟ ما شاء الله ما عندنا مجال نسوي التصوير، هسه سوينا. شوف الجمال ما شاء الله. هاليوم نخليه باكر يخلص. تبارك الرحمن، هاي فضل رب العالمين، لا فضل احد، رب العالمين. شو تريد بعد اشوف لك اياه؟ كل يومية تعال شوف شكل جديد، كل يومية شكلين ثلاثة، يومية أربعة لعبات منزل. نبدل موديلات. شلون؟ يومية لعبات نبدل موديلات. كل يومية ماكو اخلي لا، ما ماكو يبقى يوم ما شيء. شاء الله، ما يبقى خير من الله، ما يبقى. الحمد لله. اقطع.